مرحبا بكم في قناة تفسير رؤية الأحلام. فضلا وليس أمرا اشترك بالقناة لنستمر في عرض المحتوى. تفسير رؤية السفر في المنام. رؤية الحالم أنه سافر وهو سعيدا، فإن هذا يدل على تحسن الحال للأفضل. أما رؤية أنه كان حزينا في سفره، فإن هذا يدل على الفشل. رؤية الشخص أنه يسافر إلى بلد بها الكثير من الكوارث أو الحروب يدل على هذا الشخص ستجلب له الكثير من المشكلات والمصائب. رؤية السفر دليل على تغير حال الشخص الحالم من حال إلى حال آخر. رؤية السفر من أجل السياحة دليل على سوء أحوال صاحب الحلم الشخصية. رؤية الرجوع من السفر دليل على توبة الحالم وهدايته وفك كربه. رؤية السفر إلى مكان غير معروف وظن الحالم أنه قد ذهب إلى مكان أفضل مما كان فيه يشير إلى ذبذبة وحيرة الشخص الحالم وعدم استقراره. رؤية السفر وأخذ أمتعة مثل الأكل والشراب دليل على سماع خبر سعيد. رؤية السفر في اتجاه القبلة دليل على الخير والفرج والبركة في المال. رؤية السفر في منام الشخص العاصي دليل على قرب أجله ولقاء عقابه في الآخرة. رؤية الفتاة العزباء أنها تسافر، فإن هذا يدل على خطوبتها لأحد من أقاربها، وأن هذا الزواج سيكون مبارك وسيجلب لها السعادة وستظفر بالذرية الصالحة منه. رؤية الفتاة العزباء أنها سعيدة بالسفر، فإن هذا يدل على الأخبار السعيدة وتغيير حياتها للأفضل. رؤية السفر الطويل دون مشقة في المنام للمرأة المتزوجة دليل على الخير الكثير والرزق الواسع لها ولزوجها. رؤية سفر الزوج يدل على تعبه واجتهاده للحصول على المال له ولأسرته. رؤية الزوجة أنها تجهز للسفر مع زوجها، فهذا دليل على تحملها مسؤولية الأسرة معه. رؤية المرأة الحامل أنها تسافر يدل ذلك على ولادة سهلة ومولود يجلب لها السعادة.